السلام عليكم، مرحبا في قناتكم باست 2023. يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليأتيكم كل جديد. أعلن الناخب الوطني جمال بالماضي عن لائحة لاعبيه المعنيين بخوض معسكر تدريبي قصد التحضير للمباراتين الوديتين لكل من الرأس الأخضر في قسنطينة قبل السفر إلى أبو ظبي الإماراتية قصد مواجهة المنتخب المصري. المباراة ستنقل مباشرة على القناة الشبابية الجزائرية السادسة. من المقرر أن تقام هذه المباراة التي ستجمع المنتخب الجزائري ونظيره منتخب الرأس الأخضر يوم الخميس يوم 12 أكتوبر الجاري في تمام الساعة 8 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب في ملعب حملاوي بقسنطينة ضمن استعدادات المنتخب الجزائري للتصفيات الإفريقية المؤهلة لكأس العالم المقبلة، بجانب التحضير الجيد لبطولة كأس إفريقيا بساحل العاج. وشهدت القائمة تواجد وجوه جديدة ستدافع على قميص محاربي الصحراء لأول مرة، ويتعلق الأمر بمهاجم بران الفرنسي أمين غويري، وكذلك بشير بلومي ابن اللاعب القدير الأخضر بلومي. كما شهدت القائمة تواجد إسلام سليماني لأول مرة منذ احترافه في البرازيل. وأبرز المفاجآت هي عدم تواجد أو غياب مهاجم أسد القطري بغداد بنجاح، وكذلك يوسف بالليلي الذي يقدم مجهودا في مولودية الجزائر. حظ موفق للمنتخب الوطني الجزائري، ويرجى تزويدنا بتعليقاتكم عن نتيجة المباراة، وشكرا لكم.